بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي مع بعض يا شباب اخر محاضرة في شابتر الريسبيراتوري اللي هنتكلم فيها ان شاء الله عن موضوع الكاف ثيرابي. موضوع صغير جدا ولذيذ جدا، هو بس مليان اسماء هتضايقنا شوية، فمحتاجة شوية تدريب وشوية حفظ مش اكتر، انما الموضوع بسيط جدا. يعني ايه كاف اصلا؟ الكاف ده ريفلكس ربنا عاملهولك عشان يحميك من اي حاجة تدخل جوه نطردها تاني على طول بانك تكح. طب بيحصل ازاي الكف؟ ربنا خلق لك ريسبتورز في الريسبيراتوري باسجز. الريسبتورز دي بتلقط الاسترتش، بتلقط الاحتكاك، بتلقط اي حاجه. الريسبتورز دي طبعا ادي الريسبتورز اهي، ماشي موجوده في الابيثيليوم، متوصله بنيرفز، والنيرفز دي بتطلع على السي ان اس، وربنا خالق لك في السي ان اس سنتر اسمه كاف سنتر، زي ما عندك فوميتنج سنتر، زي ما عندك فازو موتور سنتر، زي ما عندك سناتر كتيره جدا جدا، ربنا خالق لك سنتر اسمه كاف. فالكاف سنتر ده يقوم باعت للمسلز بتاعه الريسبيراتوري وتتحرك فيحصل الكاف. يبقى كده حضرتك لمحت او يعني لمعت معاك طريقتين لايقاف الكاف، يا اما اوقف الكاف سنتر يا اما اوقف الريسبتورز دي، صح؟ وانت عندك حق وهنتكلم في الموضوع ده كمان شويه. طيب ايه ممكن تكون اسباب الكف؟ يعني مجرد اقتراحات كده. ممكن يكون عندك حساسيه او اي ديزيز، لارنجايتس، برونكايتس، نمونيا، تي بي، سول، ايا كان. طيب ممكن يكون سيستميك ديزيزز تانية ملهاش علاقه بالريسبيراتوري سيستم، زي الريفلكس اوسيفوجيتس اللي هو الجرد، ارتجاع المريء، ماشي. ممكن يكون دراج انديوزد زي الايس انهبيتورز. فاكر الايس انهبيتورز كانوا بيعملوا دراي ايريتنت كاف بسبب زياده البراديكاينين، حتى كنا بنبدلهم للناس اللي بيحصلوا لدراي ايريتنت كاف، وقلنا ان اغلب اللي بيستخدموا ايس 30 قصدي 30% منهم يعني بيحصل لهم موضوع الدراي ايريتنت كاف ده، فكنا بنبدلهم بانجيوتنسين ريسبتور بلوكرز عيله السرطان. ممكن يكون في فورين بادي دخل جوه، ما انا قلت لك هو ريفلكس عشان يحميك. ممكن يكون سموكينج، تكون ريحه ضايقتك، ايا يكن. طيب ايه انواع الكف؟ والله ممكن تكون دراي كف او برودكتيف كف. يعني ايه؟ يعني ايه دراي كف؟ يعني كحه ناشفه معهاش بلغم. طيب يعني ايه برودكتيف كف؟ يعني كحه ببلغم، صح؟ طب اعالج الدراي كف بايه؟ بأدي حاجه توقف الكحه. الادويه اللي بتعمل سبريشن للكف بنسميها انتي تاسيف، ماشي. طيب ايه علاج الكحه مبلغم؟ يا اما اديك طارد للبلغم اسمه اكسبكتورانت، او مذيب للبلغم اسمه ميوكوليتيك. وانت اكيد قريت الاسمين دول على ادويه الكحه، بيقول يا طارد للبلغم يا مذيب للبلغم، وهنعرف الميكانيزم بتاع كل واحد. يبقى انا عندي نوعين من الكحه، دراي كف وبرودكتيف كف. الدراي هدي معاها انتي تاسل، البرودكتيف كف هدي معاها اكسبكتورانت او ميوكوليتيك، ماشي. وما ينفعش ابدل، لان انا عايزك تتخيل ان انت لو عندك كحه ببلغم دلوقتي وانا اديتك انتي تصف حاجه توقف الكحه، انا كده عملت ريتين للسكريشن وده خطر عليك، ماشي. انا لازم اطلع السكريشن ده. بيقول لك مع طبعا يعني احنا كده كده هتدي حاجات للكحه تعالج بقى لو ايا كان المشكله اللي عندك. يعني لو حساسيه حاول تديني انتي، لو عندك مثلا ازمه اديني انتي ازماتيك دراج، لو المشكله تي بي اديني علاج التي بي، لو نمونيا اديني انتي بايوتكس، ايا يكن لازم تعالج سبب الكف. طيب تعالى نفرق بين الانتي تصف والاكسبكتورانت. الانتي تصف هي الادويه اللي بتعمل سبريشن للكف، يعني بتقلل الكف فريكونسي والسترينث بتاع الكف، جميل. بتقلل الكف فريكونسي وسترينث. طيب احنا زي ما قلت لك هنقسمهم نوعين، يا اما بريفرال انتي تصف اللي هي هتوقف الكف ريفلكس عن طريق الايرواي، سواء هتعمل حاجه على الريسبتورز ايا يكن. لما نتكلم عن واحده واحده هتعرف الميكانيزم بتاعتهم. المهم هي اتحكمت من الريسبيراتوري سنتر يا من الريسبيراتوري سيستم، يا اما سنترال تضرب الريسبيراتوري سنتر، صح ولا لا؟ تضرب الريسبيراتوري سنتر توقفه، فنوقف موضوع الكاف ده، ماشي. الاكسبكتورانت اللي قلت لك اللي هم الطارده للبلغم، والميوكوليتكس المذيبه للبلغم، وهشرحهم لك ساعتها. طيب تعالى نتكلم على البريفرال انتي تاسيف. واول حاجه معانا الديمالسنت. يعني ايه ديمالسنت؟ ديمالسنت ده اللي هو بيروح يعمل طبقه على الابيثيليوم. يعني لو انا عندي ثانيه واحده، يعني لو انا عندي ده البرونكاي بتاعتي، ماشي. الديمالسنت بيروح يعمل طبقه كده على البرونكاي، ماشي.
كده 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 يبطن البرونكاي، ماشي، وبيبقى في نفس الوقت اثره لطيف على البرونكاي. فلو لا قدر الله اي حاجه هنا عماله تعمل اريتيشن، انا كده عزلتها عن الابيثيليوم، فعزلتها عن الريسبتور اللي عمال يحس الاريتيشن ويبعت للنيرف ونبعت للكاف سنتر والجو ده. طيب مين الديمالسنت اللي عندنا؟ الليكوريش. مين الليكوريش ده؟ اللي هو العرق سوس، بجد والله مش بهزر. بس طبعا اكيد مش، ما اعرفش الشرب بصراحه، ما اعرفش شرب العرق سوس له تاثير ولا لا، بس احنا بنحضره من العرق سوس. عاملين منه باستيل او لوزنج، اللي هم اللي هو اللي عارف اقراص الاستحلاب زيها كده، ماشي. وعاملين منه سيرب كمان، شراب. بستخدمهم في الفارنجايتس وفي السور ثروت اللي هو التهابات الزور، بسبب نفس الموضوع ان انا بقول لك هيعمل الديمالسنت افكت ده، يعزل الابيثيليوم عن الحاجه اللي بتضايقه. طب ايه تاني حاجه؟ الستيم انهاليشن. عارف يعني ايه ستيم انهاليشن؟ استنى اروح اجيب صوره للستيم انهاليشن واجيلك. دي يا سيدي صوره الستيم انهاليشن. ايه الموضوع ده بقى؟ بيعملوا ايه؟ بتغلي شويه ميه، ماشي، وتبعد عن يعني هي ما بتبتدي تغلي او تدفى كده يعني، تبعد عن عن الحله اللي بيتغلي فيها مثلا 40 50 سم ولا حاجه، ماشي، او 30 40 سم تقريبا، ماشي. وبتجيب فوطه كده تحطها عليك زي ما البنت كده ما حطها عليها، وتبتدي تشم البخار الميه اللي طالع. طبعا هو على ما طلع لك شويه بقى، يعني انت طبعا بعدت عنه 30 40 سم، على ما وصل لك لحد مناخيرك الحراره بتاعته قلت شويه، فما بقاش مؤذي ليك. المهم بتشمه شويه. ممكن تضيف عليه تنكتشر بنزوين او منثول، دول موجودين في الصيدليات وعند العطار. من المنثول ده اللي هو زيت النعناع، ماشي، وتنكتشر بنزوين. عارف ايه لازمتهم دول؟ ريحه مش اكتر، هما بس ريحتهم حلوه مش اكتر، انما الموضوع كله في بخار الميه اللي طالع ده. بيعمل ايه بخار الميه اللي طالع ده؟ مبدئيا بيعمل نفس الديمالسنت افكت اللي فوق، قلت لك هيبطن كده ويعمل له اثر حلو قوي كده على الابيثيليوم. كمان بيستيميليت الميوكاس جلانس اللي موجوده هنا اهي، المفروض عندك ميوكاس جلانس هنا، ماشي. يستيميليت الميوكاس جلانس انها تطلع ميوكاس، بس ميوكاس خفيف شويه، ماشي. برضو يعزل نفس الكلام ده برضو، وبيبقى له برضو اثر ملطف على الابيثيليوم. جميل. كمان حرارته بتديسولف ميوكاس، ماشي. فعمل 3 حاجات: الديمالسنت افكت، وخلى البرونكيال جلانس طلعت ميوكاس، عمل نفس الديمالسنت افكت. جميل. وكمان عمل ديسولف للميوكاس. والميزه الاحسن والاحسن انه مش دواء، مش دواء، ده شويه بخار ميه، فاحسن مليون مره وامن على الاطفال، واحسن من الكلام ده كله. يعني احسن طريقه بجد تعملها في موضوع الكف بالذات للاطفال هو موضوع الستيم انهاليشن ده. طيب ده بالنسبه للستيم انهاليشن. طيب عندنا لوكال انستيكس، دواء اسمه بنزوناتيت. اهو البنزوناتيت ده بروكين ديريفاتيف، مشتق من المخدر الموضعي اللي اسمه بروكين. فاكيد انت كده خمنت الميكانيزم اوف اكشن. بيشتغل ازاي؟ بيعمل تخدير لوكال انستيزيا للريسبتورز وللنيرف اندنج اللي واصله في البرونكاي وفي الريسبيراتوري تراكت، بس كده. ده مخدر موضوعي اسمه بنزوناتيت. بالمناسبه البنزوناتيت بريفرال انتي تاسيف، والبنزوناتيت سنترال انتي تاسيف، وهنكتب الكلام ده برضه. له تاثير، بيعدي البلاد برين بارير ويعمل الايفكت بتاعه على الكاف سنتر. فالبنزوناتيت بريفرال وسنترال انتي تاسيف. طيب نخش على السنترال انتي تاسيفز اللي هيروحوا على السي ان اس ويوقفوا الكاف سنتر. والله البدايه بتاعتنا كانت بالمورفين اللي هو الافيون. الافيون الادمان، ان شاء الله هنتكلم عنه بالتفصيل في الشابتر السي ان اس ان شاء الله. المورفين كان بيعمل ديبريشن على الكاف سنتر، ولكن كان بيعمل ادمان وكان بيعمل مشاكل تانية. فراحوا عملوا منه الهيروين واكتشفوا برضه انه بيعمل ادمان. فراحوا عملوا الكودايين، ماشي، وعملوا الفلوكودين، ولكن برضه بيعملوا ادمان. تخيل، هما برضه مشتقين، يعني عملوا منهم كلهم مشتقين من المورفين. فراحوا حاولوا يعملوا اي صيغه تانية ما تعملش ادمان، واتسحب الكودايين واتسحب الكلام ده كله من الصيدليات، وابتدوا حطوا البدايل بتاعتهم المشتقه منهم اللي ان شاء الله ما تعملش ادمان ونون ناركوتيك افكت وما تبقاش مخدرات يعني. فعملوا الناركوتين، اسمه ناركوتين بس هو له نون ناركوتيك، ماشي. عملوا الديكسترو ميثورفان. بالنسبه الديكسترو ميثورفان ده اشهرهم، يعني هو دلوقتي الموجود في صيدلياتنا دلوقتي،
ماشي. وراحوا عاملين حاجه نون اوبيات، يعني مش مشتقه بقى من المورفين خالص، زي البنزوناتيت اللي انا بقول لك عليه يعني، ماشي، والاوكسيلادين. يبقى احنا عندنا اوبيات مشتقين من المورفين. في منهم ناركوتيك مخدرات وبيعملوا لك ادمان زي الكودايين، في منهم نون ناركوتيك زي الناركوتين والديكستروميثورفان. وقال لك خدوا الفكره بقى، مش دول بيعملوا ديبريشن على الكاف سنتر، راح عملوا مركبات تانية بعيدا عن المورفين واخواته تعمل ديبريشن على الكاف سنتر، زي البنزوناتيت اللي هو كان لوكال انتي تاسف كمان، قصدي بريفرال انتي تاسف، والاوكسيلادين. كده يبقى خلصنا الانتي تاسف بريفرال وسنترال. نخش على طاردات البلغم او الاكسبكتورانت. كلهم ميكانيزم واحد. بيعملوا ايه؟ بيروحوا على الميوكس جلانس الموجوده هنا تخليها تزود الووتري سكريشن. فاي ميوكس لازق هنا، اي ميوكس لازق هنا مثلا، اما يزيد الووتري سكريشن يدوبه وياخده في طريقه وهو خارج، ويطرد عن طريق، يطلع عن طريق بقك، فاهم؟ فهم كلهم الاكسبكتورانت نفس الميكانيزم، بيزودوا الووتري سكريشن من البرونكيال جلانس، فندوب الميوكس ده وناخده في طريقنا واحنا ماشيين. ماشي. عاملين الكالاين اكسبكتورانت طبعا عشان فيهم بوتاسيوم وصوديوم ستريت. ماشي. هم بوتاسيوم وصوديوم، يا ستريت يا اسيتيت يا كربونيت. ماشي. في منهم كل الصيغه دي، بيشتغلوا بنفس الطريقه اللي انا قلت لك عليها. بالمناسبه احنا مقسمينهم سيداتيف وستيمولانت، يعني على حسب بيعرفوا يعملوا سيديشن ولا لا. ما تشغلش بالك بالتقسيم، انا عايزك تعرف بس الاسامي. في منهم اللي بيعمل نوزيا زي الابيكاكوينا. الابيكاكوينا ده مشتق من نبات كده، خدوا جذوره وغلوه وعملوا منه شويه تعديلات كده، ماشي، وطلعوه. او الامونيوم كربونيت، ماشي، برضو كلهم نفس الميكانيزم. في السلاين اكسبكتورانت زي البوتاسيوم والصوديوم ايودايد، املاح اليود، ماشي، بتعمل نفس الكلام برضو، كلهم نفس الميكانيزم. الستيمولانت اكسبكتورانت زي الجوايفيناسين والجوايكول والتريبين هيدريت. اشهرهم الجوايفيناسين. دول جايين من شويه اشجار، بالمناسبه يقال ان تبعهم ان هي من ضمن فصائل اشجار الجوافه. يعني انت روح لاي حد قول له عندي كحه هيقول لك اغلي ورق الجوافه. يقال ان الجوايفيناسين ده من شجره تبع شجره الجوافه يعني. ماشي. بيستيميليت، بيقول لك الهيلينج والريبير بتاع الانفلامد ريسبيراتوري ميكوزا زي في الاكيوت برونكايتس، وبيعمل نفس الافكت بتاع الاكسبكتورانت اللي انا قلته لك، ان هم بيزودوا الووتري سكريشن فيدوب الميوكس وياخده في طريقه. معلش هم الاسامي كتير شويه، فهو اغلب الموضوع ده فور ام سي كيو يعني. طيب نخش على الميوكوليتيك دراجز، واخر حاجه معانا. يعني ايه ميوكوليتيك؟ يعني مذيب للبلغم. دول بيديسولف الميوكس، ماشي، بيديسولف الميوكس وما لهمش علاقه بزياده الووتري سكريشن، مش بيعملوا كده، هم بيدوبوا الميوكس، وكل شيخ وله طريقه. تعال نتكلم يا سيدي عن البروم هيكسين. البروم هيكسين ده بتاخده ويلف في الدم ويرجع على البرونكيال جلانس، ماشي، وبيخش في تركيب الميوكس. تخيل يعني هو يرجع الميوكس جلانس ويخرج مع الميوكس كانه ضمن تركيب الميوكس، فيصبح الميوكس اللي موجود، ميوكس اللي خرج ده ميوكس تعبان، مش قادر على الالتصاق، ما يضايقكش، ووتري شويه، ماشي، عن طريق ان هو بيعمل ديبولاريزيشن في الميوكوبوليساكرايدز بتاعه الميوكس. يعني دي حاجه في التركيب الكيميائي، ماشي، في التركيب الكيميائي بتاع الميوكس بيعمل ديبولاريزيشن في الميوكوبوليساكرايدز اللي بتكون الميوكس. فهو كده دخل جوه تركيب الميوكس، بوظ تركيب الميوكس، فاصبح الميوكس اللي خارج مش جامد، يعني مش الميوكس اللي بيضايقك، ماشي. ده الميكانيزم بتاع البروم هيكسين. ولكن اكتشفنا سايد افكت، ان البروم هيكسين زي ما بيحب البرونكيال جلانس بيروح على الجاستريك جلانس. وانت عارف ان الجاستريك جلانس المفروض تسكريت طبقه ميوكس عشان تحميها من الاتش سي ال، صح؟ برضه هيخرج ميوكس اي كلام مش هيقدر يحمينا من الاتش سي ال، هيحصل لك مشكله البيبتيك ألسر، ماشي، لان انت شلت الميوكس اللي بيحمي الاستومك من الاتش سي ال، فهيحصل لك بيبتيك ألسر. يبقى البروم هيكسين راح على التو جلانز، البرونكاي والجاستريك جلانز، وخرج مع الميوكس وبوظ الميوكس بتاعهم، ماشي. فمع الجاستريك جلاند يعمل لك بيبتيك ألسر، عندنا في البرونكاي يعالج لنا موضوع
الميوكس. ماشي. طيب نخش على الدواء اللي بعده، الامبروكسول. الامبروكسول بيروح على الالفيولاي. تعالى افكرك بحاجه صغيره انت خدتها في الهيستولوجي وفي الفسيولوجي بتاعت الالفيولاي. عندنا الالفيولاي فيها نوعين من النيوموسايتس، دي اسمها تايب 1 نيوموسايتس، دي مسؤوله عن الجاز اكستشينج، ودي المربعه دي اسمها تايب 2 نيوموسايت، دي مسؤوله عن تصنيع ماده اسمها سيرفاكتنت. السيرفاكتنت له دور في ان الالفيولاي تبقى مرنه كده وتتملي وتتعبى والجو ده، بس ده مش ده اللي انا عايزه. السيرفاكتنت بيمنع التصاق الالفيولاي بالوول، بيمنع التصاق قصدي الميوكس بالوول بتاع الالفيولاي، وبيدوب الميوكس كمان. فده الافكت اللي انا عايزه، هي تروح تخلي التايب 2 نيوموسايتس تزود السكريشن بتاع السيرفاكتنت، فالسيرفاكتنت قلت لك بيليكوفاي السبيوتم وبيمنع التصاقه، فده الميكانيزم بتاع الامبروكسول. طيب دواء تاني اسمه دورناسي الفا، ده متصنع بالريكومبنت الريكومبنت دي ان اي تكنولوجي. ماشي. بنستخدمه في حالات الناس اللي عندهم سيستيك فايبروزس. الناس اللي عندهم سيستيك فايبروزس بيبقى عندهم مشكله في السيليا اول اوفر ذا بادي، السيليا بتاعتهم بايظه اول اوفر ذا بادي بقى، السيليا اللي موجوده في البرونكاي، اللي موجوده في اي تيوبس، اللي موجوده في اي حته بتبقى واقفه، فبتبقى مشكله. يعني مثلا في الفالوبيان تيوب يعمل للست انفيرتيليتي، في الريسبيراتوري سيستم تخليك مش عارف تطلع الميوكس وهكذا. فهو بيمبروف اللنج فانكشن في الناس اللي عندهم سيستيك فايبروزس، فبنستخدموه للموضوع ده، بيحرك شويه السيليا فيطرد البلغم ده. طيب عيلة الستين، اردوستين وفودوستين، دول برضو ميوكوليتيك، كتابك مش ذاكر هم ليه ميوكوليتيك فمش هصدعك بالموضوع ده، فاعرفهم كاسامي وخلاص. الاسيتايل سيستين، وده مشهور جدا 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 في صيدلياتنا، هو له استخدامات كتيره جدا، بس تعالى نشوف هو ازاي ميوكوليتيك. بص يا سيدي، ده التركيب بتاع الميوكاس بارتكلز. انت لو خدت بالك لما بيبقى عندك بلغم بيخرج البلغم ككتله واحده، ماشي، يعني مفيش بلغم يخرج كده، لا تحسه قطع قطع قطع. ليه بقى؟ لان جزيئات البلغم مربوطه بدايسلفايد بوند، ماشي، مربوطه ببعضها بدايسلفايد بوند. عبقريه الاسيتايل سيستين ده انه بيروح على الاس دي يقوم مديها اتش، ويروح على الاس دي يقوم مديها اتش، يقوموا فاكين من بعض. هنا دايسلفايد بوند يروح على الاس دي يديها اتش، ويروح على الاس دي يديها اتش، فكوا من بعض، وهكذا يقعد يعمل كده لحد ما فكك ودوب الميوكس عن بعضه. فاهمني؟ فدي عبقريه الاسيتايل سيستين، وهو هو بالطريقه دي بيبقى ميوكوليتيك. بيقول لك بيستخدموه في البرونكيال ستاديز، هعمل برونكوسكوب ولا اي حاجه، ادخل باي حاجه، فانا محتاج ادوب الميوكس ده، فبيستخدموه في الموضوع ده. كمان ان شاء الله في شابتر السي ان اس وفي الطب الشرعي هيقولوا لك ان الاسيتايل سيستين بيستخدموه في الاسيتامينوفين او الباراسيتامول توكسيستي. في ناس متخلفه بتقرر تنتحر بالباراسيتامول. طب حبيبي عايز تنتحر في طرق كتير اسهل، ليه؟ بس خلي بالك الانتحار بالباراسيتامول ده صعب، يعني بتقعد كده اسبوع مثلا بتتعذب ولا حاجه لحد ما يجي الفرج وتموت، لان الباراسيتامول بيروح، لو طبعا الدوز اللي بينتحروا بيها عشان لو ناوي تنتحر يعني بتبقى 15 20 حبايه مثلا من الشرايط اللي موجوده عندنا دي، او يمكن اكتر، يعني احنا محتاجين تقريبا 15 20 حبايه من المجرام تقريبا، فرقم كبير يعني. ماشي. المهم بتقعد بقى تتعذب بقى، بيقعد يعمل ليفر دامج بالبطيء، فبتبقى مشكله كبيره، وبتقعد تتعذب على ما تموت. ففي بدائل كتير احسن يا حبيبي عشان تنتحر، ان شاء الله في الطب الشرعي هتاخدهم. فالمهم هو العبيط ده قرر ينتحر باسيتامينوفين، فبيبقى الحل الامثل في الطوارئ ان هم بيدوا له اسيتايل سيستين، تحديدا ان اسيتايل سيستين نوع كده معين، ماشي، بيدوا له في الطوارئ عشان احمي الليفر من الدمج اللي بيحصل بسبب موضوع الاسيتامينوفين توكسيستي اللي الراجل اللي قرر ينتحر بيه. كده يبقى خلصنا موضوع الكف، موضوع جميل ولذيذ وغالبا يعني ما طولناش فيه، وخلصنا شابتر الريسبيراتوري.